سلام صحاباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. وكنبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. انت اختار. المهم، كيف ما قلت لكم، انايا كنخدم معكم الراندا. في اي فيديو غنلوح لكم pièce ان شاء الله، حتى ما يبقى عندي هكا لا خدمة لا والو، عاد هذيك الساعة نحبس. المهم، هذه خدمة ديال 4 دقات، هانتوما كتشوفوا، وزوقتها هكايا بهاد الجنيوحات. دخلت معاها ال ciel مع كيف ما شفتوا اللون هذاك صفر بناني، ودخلت معاها ال marron. راه جات زوينة بزاف. شوفوا الخدمه، يعني راه باقا ما مصلوحه ما والو، يلا غادي نصلحها واكيد غنشاركها معكم في الاخر الفيديو. شوفوا، يعني كتجي زوينة ومنيضمه انيقه هانتوما. ودرت ليها الطريز ديال البريوه. المهم، اكثريه خدمة تكون عريضة ولا رقيقه كيبغيو هاد الطريز ديال البريوه، كيجي زوين. المهم، هاد النهار نهار الجمعه، كان خاصني ضروري نكمل هذه باش نعطيها لمولاتها. وراكم عارفين، فقت بكري، على حسب نهار الجمعة كيكون كسكسو، كتكون شحال من حاجة يعني تابعاك. قلت هكايا نحيد عليا الخدمه. فقت بكري عادة ندوز نكمل نهاري. هنا كنوريكم في ال finition دائما كيفاش داير ديال الراندا. يعني هانتوما شوفوا، يعني القب كيتفينا كلشي. هاد الجلابه راه فيها ملاقيه كامله، ومن القدام فيها دقات ومزوقين هكاك جنيوحات بالرباطي ودريز ديال البريوه. راه كتجي هنايا زوينة بزاف. وهنايا القدام يعني في الفتحة دايرة ليها سنينات هانتوما، يعني جات فنه بزاف. ايوا صافي، ملي ساليت جيت هنايا غندير شوية ديال الكسكسو، شوية زعما. هنايا الكسكسو بالقديد، هانتوما درت القديد غسلته مزيان ودرتو يتقلى مع السمان، مطيشه، البصله. المهم، هذا هو السر ديالو، هو كيبغي يتقلى مع مطيشه والبصله والعطريه، ودير شوية الماء وتخليهم يعني كيتقلاو في بعضياتهم، راه كيجي زوين بزاف. المهم، العطريه معروفه، يعني خرقوم العرق، هكايا البزار مليحه، كندير فيه شوية تحميره، كندير سكين جبير صافي. وهانتوما كنقليه كيف ما شفتوا، كندير شوية الماء وكنخليه هنايا. صافي، ملي تقلى ليا درت الماء رويتو وزدت هكايا خضيره. المهم، كسكسو تقريبا كناكلو غير انا وراجلي، يعني ولادي ما كيبغوش ياكلوه ليا. وهكا كندير يعني غير بحسابنا، كندير غير نص كيلو ديال السميده وكندير ياك شتو الخضرة قليله باش ما تبقاش. صافي، هنايا بديت بالسميده هي الاولى كنرشها نتوما، كن اش كيقول ليها، المهم كنصايب السميده. هذه التفوره الاولى هانتوما كتشوفوا، يعني كنديها ونجيبها مزيان باش تشرب ديك المية اللي درت ليها. ايوا صافي، هنايا غادي ناخذ الكسكاس وغادي نديرها فيه. هانتوما راه كتجي زوينة بلا غربال بلا حتى شي حاجه. صافي، غنعمر عليها وغنديرها فوق البوطه تفور. التفوره الاولى كنخليها مزيان حتى كتفور مزيان، عادة كنحيدها. المهم، راه كتجي زوينة بزاف، كتجي مع ما كاينش اللي مكياكلش كسكسو وكيعجبو. صافي، هنايا ملي حيدتها تفور، ها هي غادي ندير التفوره الثانية. هنا كنوريكم مع هذيك النهار سولاتني واحد الاخت، قالت لي شنو كتشربي على فقر الدم؟ راه هاد الفانيد، غير انا عندي à vie، يعني ما نشربوش غير شهر ولا شهرين، لا، راه كنبقى نشربو حياتي كامله. وهنا دزت محده كتفور، درت العسل والحر وشوية ديال وهذا الخرقوم عرق. قالوا لي يعني ولاو عندي les cernes بزاف، اللي شافني كيقول لي مالكي، ولاو عندي بزاف بزاف. والاكثريه نصحوني بالعسل والخرقوم عرق. الا كان عندكم شي حل اخر اولا شي produit هكا من ال pharmacie ولا هذا قولوه ليا. صافي، هنا ملي تفارت الفوره الاولى حيدتها وزدت هكايا الماء. هنا ما كنكثرش الماء، عشان كنخليها يعني تفوره ثالثة كنزيد الماء وكنخليها يعني على خاطر هذا كنطلع الفار. صافي، كنحلها مزيان. هانتوما راه ما درت لا غربال لا حتى شي حاجه، وغادي نرجعها في الكسكاس ونرجعها تفور. انا تلت يعني حتى كنبغي يعني حتى كنحيد هاد الثاني، عاد كنرمي القرعة والربيع والفلفله كانت عندي حارة. صافي، هانتوما كتشوفوا كنجمع هكايا كسكسو. المهم، هو راه كيطلع واخا تكوني جامعه الروينه كيزيد يرونك. المهم، هاد النهار كان داز عندي طويل، جاي عندي المعلم فيه كمل لي داكشي اللي بقى ديال الضو وكلشي. ايوا الحمد لله. المهم، كدوز التماره كتقولي الحمد لله. صافي، هنا التفويره الثانية يعني فارت ليا، غادي نديرها هكايا هانتوما يشوفوا. المهم، انا غضحكوا ليا، اي فورة كندير كنغسل الكسكاس. ايوا صافي، ها هي عاوتاني درت ليها الماء مزيان وغادي نخليها هكايا مرقده. راه كنخوي فيها الماء، يعني الماء ديال بصح ماشي غير شوية. صافي، وكنغطيها وكنخليها على ما طابت ليا هكايا الكسكسو. كنحطها. المهم انا كيف قلت لكم كنرمي القرعة، كنحك معاها مطيشه وكنحك البصله ضروري باش كتجيني هكا بنينه. انا ما كندير لا مطيشه تحك لا حتى شي حاجة في الكسكسو، كيجي يعني البل ديالو كيجي معلك وزوين. صافي هنا شوفوا كيفاش ذوب ليا الكسكسو ملي خليته هكايا. غادي نحيدو نديرو هكايا التفويره الثانية. المهم حتى درت ليه الملحة وغندير شوية ديال الزيت، وغادي هكايا نديه ونجيبو بيديا، يعني غنعاودو التعويضه الاخرى باش هكا نطلع الفار فيه. المهم انا دابا كنشوف وكنتشهاه مع الصراحة جا زوين زوين بزاف. ايوا صافي هنا طلعت الفار وغادي نسقيه نتومايا، راه جا زوين وغادي تردوا البال غير من البلور راه كيجي معلك ديال بصح. المهم انا هنا كان قال لنا المعلم راه غادي يجي ورا الغدا، وصافي غادي نوجدو هكايا، نحيدو ليه فين غادي يصايب باش يركب ليا، كان باقي ما ركبش la hotte، وباش يركبها ليا ويركب ليا شي بريزات كانوا باقين. ايوا صافي هنا كيف ما شفتوا هنا كنسقي، درت اللفت محفور واللفت الصفار واللفت الموف واللفت الابيض وهكا خيزو الحمص، درت كلشي يعني القرعة. صافي وغادي نسقيها نتوما الروا ديالو راه كيجي زوين بزاف وخاتر. هذيك مطيشه البصل اللي كتحكو هي اللي كتعطي هذيك البنه. وحاجه اخرى انا ما كنبغيش في هذا، ما كنبغيش الكسكسو يجيني هكايا مالح، يعني كنديرو ناقص شوية في الملحة. وهانتوما شوفوا كيفاش جمعتو هكايا بالمغرفه وغنسقي عليه بالخاتر باش يلاه يهبط. صافي هنا كتقولي لي شاركي معنا الماريو فين دايرة المناط الفوق شنو فيه. هانتوما الفوق هنا دايرة المناط راه كاملين مصبنين. المهم كاين راه كبير عندي الماريو. المهم هنايا كنصور لكم ما رديتش البال الكاميرا مدرقه، ولكن قلت نوريكم ماشي مشكل. ها نتوما يعني كلشي مصبن، وهنا كاين حوايجي وحوايج راجلي، يعني ما كاينش حوايج الدراري معانا. ها نتوما انا ضروري خاصني ماريو هكا، لما كانش هكا كنمرض. راه هاد المرات كيكون هكا مقاد ونصايب وخاصني نعاود نمسحو ونعاود نقادو. هكا دار ليا الله ما عندي ما ندير. هنا لتحت كانوا شاطو ليا، ماشي شاطو غير من حيت الكوانات بقاو ليا هادوك طرفتهم هنايا وصافي. قادي دابا النيت مصبنا، غادي ندخل شي حوايج نشاركهم معاكم ملي هكا نستفهم. كاش الاكثرية كيقول لي يعني ديما كنشوفوك كطوي، ديما كنشوفوك كتخملي. ايوا واش غديروا لما جيناش نديروا هكا كتبقى الروينه يعني كتكثر علينا. صافي هنا خرجنا الثلاجة، راه جا المعلم بدا كيصايب. شوفوا اختكم على الحالة يلاه سايسه زعما الكوزينة، ما صحبتش كاع هاد الروينه غادي تكون. قاد ليا la hotte زوينة بزاف نفعاتني. كان عندي الفرن كنشعلو غير بالبريكه، دابا ولا راكبه فيه البريكه ديالو. خويت هذاك البلاكار اللي فوق الفران حقاش هو منين خرج ال prise باش ما يجينيش ال prise ديال la hotte، يعني ما يجينيش défaut هكايا هابط. ايوا صافي ملي ساليت مشيت طلعت هاد الجليليبيه هادي وقلت نشاركها معاكم. ها نتوما جات زوينة زوينة، مولاتها في الحي هبط باش نعطيها ليها. وطرقنا اواني شعيب، الصراحة جايب هوته ديال بصح ومعنات اللي زوينين. المهم انا خديت شي حاجة قلت هكا خصصت واحد المبلغ، قلت كل شهر ناخذ به حاجة حسن ندير الماعن، راكم عارفين ما عنديش الماعن بصفة نهائية، يعني كل مرة كنخطف حاجة. ايوا اكيد حتى الفيديو الجاي ان شاء الله وغادي نشاركهم معاكم شنو خديت. وصلت معكم لنهاية ديال الفيديو، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. ما تنساونيش بالدعم ديالكم هكا تعاليق اللي زوينة بحالكم وبصيمه، فضلا وليس امرا. ومع فيديو جاي ان شاء الله. راكم عزاز بزاف بزاف بزاف، راكم في القلب.